واحد عنده شيري شايب، سيارة شيري، ويقول اجرنا واحد طبينه غليظ، قلت له ب 10,000 مكان طبينه، مو لا يعني طبن طبن. السمين شو يسمونه؟ طويلة طويلة. طبينه الاولي، يقول ما ادري بيها رايحين، قلت له ب 10 صعد، يقول اول ما مشينا باو علي، قال لهم تريد كروه؟ قلت له ليش؟ قال له والله بس تاخذ كروه اقتلك اكسر سنونك. قلت له عم تشافى فوق ما وصلك هم اللي غاب اقتلك اكسر سنونك. قلت له عم خلنا وصلك واختني، اخذ الدرب كله ترى قتلك اكسر سنونك. شنو هذا عم بيستفتح إيه؟ اللي غاد والله وصلت قريب لهلا اقتلك اكسر سنونك. قال هنا ونزلني يم اثنين اخوته هم طبينات، يمكن نفس الجدة في جيبتهم، هم اغراض ثلاثتهم نفس الجدة. ايه يقول هم قال كون اخذت من اخونا كروه والله انقتلك والله انكسر سنونك. شو القضية؟ يقول ذبيته وشردت. احكي ويا روحي قلت هذول هسه الطبينات سلبوني على جسر المسيب، ها؟ يقول قلت هذول سلبوني، احكي الواحد ويا روحه ويدق التليفون بالصدر ناسي ايفون هذا بسبع اوراق. الو منو؟ قلت له، قال انا من ساعة قلت لك اقتلك اكسر سنونك. قال له شو تريد؟ قال له جيبه ليه؟ قال له بس تخابر اقتلك اكسر.